كمان كاظم الساهر عنده توقيع signature. شو بيحط؟ بيقول لاني احبكم اغني. ايه ما احلى، ايه شو بحبه. لمين؟ لكاظم الساهر. بدك تقولي له كلمة. شو بدي اقول له؟ يعني بدي اقول له شكرا على كل شيء قدمته بكل هذا العمر، وانا يعني I'm big fan. في اغنية بتعيشيها بين اغاني كاظم الساهر؟ يمكن ها حبيبي، هيك شيء على البيانو، ايه بحبها كثير هي الاغنية. ها حبيبي مو على بعضك احسك.